في أحد الأيام كان هناك رجلان يعملان في نفس المهنة، نفس الخبرة، نفس الجهد، ونفس الفرص تقريبا. لكن بعد سنوات قليلة فقط أحدهما أصبح يملك مالا، الاستقرار وراحة البال، والآخر ضاقت عليه الدنيا، خسر ماله وتفككت حياته، حتى أصبح يسأل نفسه كل ليلة: لماذا أنا؟ الغريب أن الفرق بينهما لم يكن في الذكاء، ولا في العمل، ولا حتى في الحظ، بل كان في أشياء خفية لا يراها الناس بسهولة. أيها الإخوة، هذا الموضوع ليس رأيا شخصيا ولا تحليلا بشريا، بل هو مما جاء في كتاب الله وصح من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوعنا اليوم: ما الذي يمنع الرزق؟ وما الذي يقرب من الفقر؟ كم من إنسان يعمل ليل نهار لكن لا يرى بركة في المال، وكم من إنسان يأتيه الرزق من حيث لا يحتسب. فما السر؟ السر ليس فقط في العمل، بل في العلاقة مع الله وفي السلوك الخفي. السبب الأول: الاقتراب من الفواحش. قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. لاحظوا دقة التعبير، لم يقل لا تزنوا، بل قال لا تقربوا، أي لا تبدأ الطريق، لا تفتح الباب، لا تمشي خطوة واحدة في هذا الاتجاه، لأن البداية دائما صغيرة، لكن النهاية قد تكون كارثية. نظرة تتحول إلى فكرة، وفكرة تتحول إلى تعلق، وتعلق يقود إلى المعصية، ثم يبدأ الإنسان يدفع الثمن، قد لا يراه مباشرة، لكن يظهر في ضيق في الصدر، في اضطراب في الحياة، في فقدان البركة. وهنا الخطير: إن بعض الناس يظن أن الأمر بسيط، لكن النبي صلى الله عليه وسلم حذر من طرق المعصية قبل وقوعها، لأن من يقترب غالبا لن يستطيع التوقف. السبب الثاني: الغش ونقص المكيال والميزان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فما نقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة. الغش ليس مجرد تصرف خاطئ، بل هو سبب مباشر في ضيق الرزق. أن تبيع أقل مما تظهر، أو تخدع في الجودة، أو ترفع السعر بغير حق، كل هذا قد يعطيك ربحا سريعا، لكن على المدى البعيد يأخذ منك أكثر مما أعطاك. قد تكسب الصفقة، لكن تخسر راحة وتخسر بركة، وقد تخسر حياتك كلها دون أن تفهم لماذا. السبب الثالث: الكذب في البيع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن صدقا وبينا بورك لهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. تأمل هذه الكلمة: محقت، ليس فقط نقصت، بل اختفت البركة تماما. قد تبيع سلعة وتخفي عيبا وتظن أنك ذكي، لكن الحقيقة أنك بدأت تخسر من حيث لا تشعر. المال قد يدخل، لكن يضيع بسرعة، أو يأتي معه مشاكل، أو لا تستفيد منه أبدا. السبب الرابع: الحلف الكاذب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحلف منفقة للسلعة، ممحقة للبركة. كم نرى من يقول: والله هذه أصلية، والله هذا سعرها الحقيقي، وهو يعلم أنه يكذب. نعم، قد يبيع، لكن بعد ذلك تبدأ الخسارة بطرق لا تخطر على باله. السبب الخامس: الربا. قال الله تعالى: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. تأمل كلمة يمحق. قد ترى المال يزيد، لكن الحقيقة أنه يسحب من حياتك بشكل آخر: قلق دائم،
مشاكل مفاجئة، فقدان الطمأنينة. ليس كل زيادة بركة، وليس كل مال نعمة. أيها الإخوة، هذه فقط بعض الأسباب، وهناك أسباب أخرى أخطر قد تكون موجودة في حياتك دون أن تشعر، وتكون هي السبب الحقيقي في ضيق الرزق وتأخر الفرج. سنتكلم عن أشياء صادمة يفعلها الناس يوميا، وهي من أخطر أسباب الفقر. لكن الموضوع لا يتوقف عند هذا الحد، لأن بعض الناس قد يظن أن الرزق مرتبط فقط بالعمل أو الذنوب الظاهرة، بينما هناك أبواب أخرى خفية جدا هي التي تصنع الفرق الحقيقي في حياة الإنسان. أبواب قد يغفل عنها كثير من الناس، لكن أثرها في الواقع كبير جدا. سادسا، منع الزكاة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وما منعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء. الزكاة ليست مجرد إخراج مال، بل هي تطهير للمال نفسه. وحين يمنع حق الفقير، لا يتضرر الفقير فقط، بل يتضرر المجتمع كله، فتظهر الأزمات والضيق العام وقلة البركة. سابعا، قطع الرحم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه ويؤنس له في أثره فليصل رحمه. صلة الرحم ليست مجرد زيارات، بل هي باب مفتوح للرزق من الله. لكن حين تقطع العلاقات تضيق الحياة، تقل البركة، ويشعر الإنسان بثقل داخلي لا يعرف سببه. ثامنا، الاحتكار واستغلال حاجة الناس. قال صلى الله عليه وسلم: لا يحتكر إلا خاطئ. أن تحبس السلع عن الناس أو تستغل حاجتهم لرفع الأسعار قد يبدو ربحا سريعا، لكن حقيقته مختلفة تماما، لأن الظلم لا يبقى بلا أثر، بل يعود على صاحبه في ضيق العيش أو فقدان البركة أو خسارة مفاجئة. تاسعا، الغش في كل صوره. قال صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. الغش ليس فقط في البيع، بل في كل شيء، في العمل، في الوعد، في الجودة، في الأمانة. وقد يربح الإنسان لحظة، لكن يخسر ثقة الناس، وتخسر البركة طريقها إلى حياته. عاشرا، المال الحرام. بعض الناس يركز على الكسب فقط، ولا يسأل من أين جاء المال. لكن الحقيقة أن المال الحرام قد يكون كثيرا، لكنه بلا راحة، بلا طمأنينة، وبلا استقرار، لأن البركة لا تنزل إلا على الحلال. يتضح لنا أن الرزق ليس مجرد رقم في الحساب، ولا كمية المال التي يملكها الإنسان، بل هو شيء أعمق من ذلك بكثير. هو راحة في القلب، بركة في الوقت، واستقرار في الحياة. وقد ترى شخصا بسيطا لكنه مرتاح، وآخر غنيا لكنه متعب، لأن الفرق الحقيقي ليس في المال، بل في البركة. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب